مرحبا يا أصدقائي، أنا دلوفان معي من قناة الترنويز. رجعت لكم فيديو جديد. في هذا الفيديو راح نتحدث بشكل مختصر عن دورات الدريلينج سايكل. عندنا كما المعروف عندنا أول شيء الجي كود. ثاني نقطة عندنا البوزيشن أكسس. عندنا آخر نقطة عندنا الدريلينج أكسس. الجي كود عندنا الجي 83 والجي 84 والجي 85. هدول الثلاث أكواد. البوزيشن اكسس راح يكون عندنا على المحور الاكس اكسس والسي اكسس. الدريلينج اكسس لون للجي 83 والجي 84 والجي 85 راح يكون محور الزد اكسس. قلنا الجي 83 وال84 وال85. البوزيشن اكسس لون راح يكون عندنا المحور الاكس والسي. الدريلينج اكسس له راح تكون على محور الزد. اللي بعده الجي 87 والجي 88 والجي 89 الجي 89. هدول الثلاث الأكواد عند البوزيشنج اكسس إلون راح يكون عند إلون المحور زد اكسس والسي اكسس. الدريلينج اكسس إلون راح يكون مختلف عن ثاني، راح يكون على محور الاكس. هون كان على محور الزد، لكن هون الدريلينج اكسس راح يكون على محور الاكس. فهاي الاختلاف بين 83 84 85 وبين 87 88 89. الأول مجموعة راح تكون البوزيشن اكسس إلها هي الاكس والسي. الدريلينج اكسس إلها راح تكون الزد. أما المجموعة الثانية راح يكون إلها البوزيشن اكسس هي الزد اكسس والسي اكسس. سي اكسس هو المحور الدوار، والدريلينج إلها راح يكون على الاكس. من الجي 83 حتى الجي 87 تظل سارية المفعول حتى يتم إلغاؤها. عندما تكون سارية المفعول تكون الحالة الحالية هي في وضع عملية الثقب. بمجرد تحديد بيانات الحفر هي راح تكون شغالة. الدريلينج سايكل راح يكون شغال. أول ما نبدأ البرنامج دائما نكتب الجي 80 نوقف الدورات هاي. انت بس عطيتها الإحداثيات أو بيانات الحفر هي فورا تشتغل. الإلغاء دورات الدريلينج سايكل، الإلغاء يتم على شكلين. الشكل الأول أو الشكل الأساسي إلى يتم الإلغاء عن طريق الجي 80. أنت بس وضعت نهاية الدورة الجي 83 أي دورة جي 80 معناته أنت نهيت هذه الدورة. في نقطة تانية كمان يتم الإلغاء فيها المجموعة أو الجروب 01 من الجي كود.
01 من الجي كود. المجموعة 01 وهي كانت الجي 00 أو الجي 01 الجي 02 والجي 03. بعد هذه الدورات إذا إجا الجي 80 التغت هذه الدورات أو إجت أي كود من المجموعة 01 راح تلغي الجي 00 الجي 01 الجي 02 الجي 03. راح يتم إلغاء الدورة الدريلينج.